ده مشهد من المشاهد اللي احتفى بيها ملايين المصريين يوم ما ناصر الدسوقي قتل عصام النمر وخلص الناس من شره. ملايين المصريين اللي اندمجوا ودابوا مع الأسطورة ناصر الدسوقي وكأنه شخص حقيقي، بطل بجد، مش مجرد خيال صنعه قلم محمد عبد المعطي وجسده محمد رمضان المبدع وأخرجه محمد سامي. عشقوا الأسطورة لدرجة إن الآلاف حلقوا شعرهم زيه وحددوا دقنهم زيه وبقوا يلبسوا زيه ويتكلموا زيه ولبسوا تيشرتات عليها صورته وكأنه جيفارا. الملايين بقوا بيتفرجوا على المسلسل في القهاوي وفي المناطق الشعبية اللي بيسكنها الغلابة المطحونين، كانوا بيعزوا بعض يوم ما رفاعي الدسوقي مات. دموعهم نزلت بجد وكانوا بيحضنوا بعض على القهاوي يوم ما القاضي حكم لناصر بالبراءة. غير عمو يموت من الفرح. المتهم الثالث زكريا بالبراءة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ناصر أخذ براءة. ولا كأنه ماتش كورة. شفتوا الناس بقالهم سنين بيدوروا على بطل ومش لاقيين، بطل ينتشلهم من الوحل والزبالة، بطل يحسسهم انهم ناس او حتى شبه الناس، بطل ياخد لهم حق ولا يرفع عنهم ظلم، وكتير قوي حقوقهم منهوبة واكتر منها الظلم اللي دايس على رؤوسهم وفعصهم تحت رجليه. كانوا بيدوروا على بطل يقدر يقف قدام البيه الظابط راس براس من غير ما قفاه يورم من الضرب ولا مراته تغتصب ولا يتصفى جوه بيته، لحد ما جالهم ناصر الدسوقي اللي جاب حقه وحق اخوه وحق مرات اخوه وحق اخته، حق اللي اتقتل واللي اتمرمط واللي اتفضحت وهي بريئه. ده سر حب الناس للاسطوره حتى لو كانت مجرد وهم وخيال. البطل اللي طلع من وسط الغلابه، شكلهم لونهم ملامحهم كلامه كلامهم واحلامه احلامهم وهمومه همومهم ووجعهم هو وجعه وجرحه. بطل مد ايده وخرج كل اللي جواهم اللي معشش بقاله سنين. بطل بيحقق لهم العدل، مش مهم ازاي، المهم انه بيحقق احلامهم اللي اتطحنت على ايد حكومات ورجال اعمال وفاسدين. بطل كسر عين الكبار وهو الغلبان زيهم. بطل وقف مرفوع الكرامة قدام ضابط الشرطة اللي بيذلهم. بطل عوضهم عن الحاكم اللي قهرهم والقضاء اللي ظلمهم والحكومة اللي فرماهم والشرطة اللي بتصفيهم والقانون اللي اتعمل عشان يدوس عليهم. الرسالة وصلتهم بسهولة مع أول كلمة في التتر. فوق بقى إيه اللي بقى تخاف عليه بعد ما زلوك وقهروك وامتهنوا كرامتك وإنسانيتك؟ ياللي خسران كل حاجة هتخسر إيه تاني؟ خلاص لا في مية ولا في أكل ولا في دواء ولا في أي حاجة. الأسطورة قالها لهم، هي موتة ولا أكتر؟ ما انت ميت بالحياة هتعيش لمين؟ ميت في الشارع بالرصاص ولا في بيتك متصفي ولا في سجن من التعذيب ولا جوه البيت من فيروس سي ولا سرطان ولا ميت من الجوع؟ هي غابة واللي مالوش ظهر فيها حق وكلاه الديابة. هم عارفين ان مالهمش حق، الحق مع سويرس وصحاب، اما هم مستكترين عليهم شوية عشش. الملايين المطحونين سمعوا الرسالة واضحة، هي غابة، عشت طيب اتكلت، خلاص بطل خيابة، خلاص بقوا ملطشة لكل حاكم ولكل ظالم ولكل صاحب مال وسك. انت ما مشيتش في الطريق ده باختيارك، ما انت عشت جنب الحيط سنين، عشت تقول نعم وحاضر وتسقف وتهتف وتغني تسلم الايادي وبشرة خير واخترناك، وبرضو داسوا عليك بالجزم. الناس ما صدقت حد يقولها، خش فيها بقلب جامد عشها جاحد. الزمان ده البلد دي ما فيهاش مكان للضعيف ولا للغلابة. ولادهم ماتوا قدام عينيهم في الشوارع، في ضرب احمر، في تجمع، في مكان رزقهم اللي اتحرق عيني عينك في الرويعي، لانهم بس غلابة. الناس لقت في الأسطورة اللي ما لقيتهوش في رئيس ولا حزب ولا سياسي ولا مؤيد ولا معارض ولا جامع ولا جامعة ولا كنيسة. الناس عايزة اللي يجيب لهم العدل اللي يعيشهم ناس مش كأنهم ناس. للأسف الناس لقت في ناصر الدسوقي الرمز والقدوة والمثل والبطل والأسطورة. للأسف. عارفين ده معناه ايه؟ معناه ان احنا هنتحول لغابة، غابة بالمعنى الحقيقي. اسمع مني، الحقوها قبل ما تبقى غابة، الحقوها قبل ما كلها تبقى أسطورة، الحقوا البلد قبل ما الأوان يفوت. وانتم يلي مستنيين ناصر الرفاعي، فوقوا فوقوا
حقكم هيجي بيكم انتم لما تقولوا للظلم لا او للقهر لا او للطغيان لا او للتعذيب لا وللسرقه لا او للمهانه لا، لما تقولوا لا ان احنا نوصل للمشهد ده. الرهبان بدولة الكويت هي الكل اللي معاها، اتخالوا السرور وحب الاعمال الى الله عز وجل، اتخالوا السرور اتخالوا السرور. مثل الذين ينفقون اموالهم في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة. شايفين هي دي مصر، هم دول امهاتنا وجداتنا واخواتنا بيزغرطوا عشان شنطه فيها شويه اكل وكام جنيه من اخواتهم الكويت. لازم يقبلوا لان اولادهم هيموتوا من الجوع. عرفتوا الناس حبت نصر الدسوقي ليه؟ عشان ينجدهم من الذل ده. لكن نصر الدسوقي لا هيرجع لكم ميه النيل ولا تيران وصنافير. انتوا البطل، الشعب البطل، انتوا اللي تقدروا تعدلوها وترفعوا صوتكم وتقولوا لا، ساعتها هيتحقق العدل وهتبقوا انتوا الاسطوره الحقيقيه. خش فيها بقلب جامد، بس ما تعيشهاش جاحد، عيشها حر، عيشها بعقل. الله غالب واشوفكم بعد الفاصل.